Bon، بسم الله الرحمن الرحيم. يعني بعد يعني توقف البطولة لمدة شهر و5 أيام، يعني نظن بلي أثرت علينا شوية، لكن التحضيرات الحمد لله تجري في أحسن أجواء. يعني الفريق كامل مستعد لهذه المواجهة، ورانا نحضروا بكامل اللياقة البدنية وكامل يعني كامل القوة تاعنا لهذه المواجهة. ان شاء الله نروحوا للشلف ونعودوا بثلاث نقاط ان شاء الله. نظن باللي كاين معظم اللاعبين هذا الاندماج، يعني grâce à صحابي هادو اللي نعرفهم بكري، لعبنا بكري في l'équipe nationale، يعني نعرف كيفاش يلعبوا. يعني كامل اللاعبين عندهم les qualités تاعهم، qualité ملاح يلعبوا بالون، يعني تم تأقلمت معاهم. نظن باللي المستوى اللي راني فيه رجعت للمستوى اللي كنت فيه من قبل. يعني كما فريق تاع مولودية الجزائر رانا نلعبوا، نقدموا كرة جيدة وكرة جميلة. هذا هو style اللي كبرت عليه انا في نادي بارادو، وكما قلت لك c'est grâce à كامل les joueurs، grâce à staff technique اللي دار فيا confiance، وان شاء الله نكمل على هذا المستوى ان شاء الله ونفرح الانصار تاعنا.